السلام عليكم، فيديو جديد، نتمنى يلقاكم في صحة جيدة نتوما وجميع الاهل ديالكم وحتى الكليبات ديالكم ان شاء الله. المهم اخوتي، راني عارف راسي غبرت عليكم، السموحات بزاف الاخوان، لان هاد الايامات كانت عندي الخدمة بزاف، راه غتبان لكم غير البشرة ديال وجهي كحال شوية، خدام في الشمس داخل كازا وخارج كازا، ما ريحتش هاد الايامات. ومنين تريح اخوتي السبت والحد قسما بالله لا كان كيطيح عليا واحد العكز حتى لهاد السيمانة الاخوان، ودخلوا عندنا شي اشخاص الله يجازيهم بالخير، وعرفنا راسنا غاليين عندهم شوية الحمد لله، وقالوا لنا راك غبرتي علينا، ماشي واحد ولا جوج ولا ثلاثة، بزاف الناس اخوتي دخلوا عندي عبر الواتساب وفيسبوك، وتنشكر حتى الناس ديال الفيسبوك. المهم قالوا لي راك غبرتي علينا وتوحشنا الفيديوهات ديالك وتوحشنا النصائح. لهذا اليوم اخوتي قسما بالله لا درت الجهد ديالي كامل باش نصور لكم ان شاء الله هذا الفيديو هذا. والموضوع ديالنا اخوتي في هذه الحلقة اخوتي، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، راه غادي نعلموكم كيفاش تعلموا الكليبات ديالكم يديروا عقوبه في الحيط، يعني يحط يديه هنا على الحيط بطريقة سهلة وزوينه. وانتم الا بانت لكم شي حاجة اخرى بغيتوا تعرفوها كتبوها لي في les commentaires باش انا ندير عليها موضوع، لان راه بعض المواضيع اخوتي قسما بالله اللي كيكونوا هنا في الراس، ولكن ما تجيش الوقيته الا ملي تتقرا شي commentaire ديال شي واحد كتب لك قال لك راه بغيت نخدم هذه المسالة الفلانية، عاد كطيح لك في راسك وكتمشي تخدم عليها. الا كانت سهلة التكلفة وما فيهاش تكلفة بزاف راه تنديروها، كانت شي حاجة اللي فيها سميتو كنخدموا عليها حتى هي وتنديروها. المهم اخوتي باش ما نطولش عليكم ويجيكم الفيديو طويل بزاف، بقاو معنا وما تزابيوش، حنا غادي نكمل نوريكم الدو ونوريكم كلشي كيفاش غنخدموها معاه ان شاء الله. المهم اخوتي راه جبنا لكم الدو، راه جلسنا في البلايصه ديالو كما كتشوفوا، ودابا غنبداو معاه على بركة الله. انا بالنسبة لي انا غنبان لكم في الكاميرا، انا بالنسبة لي اخوتي غير الدو، بالنسبة لي انا راه كيعجبو الدو، كيعجبو ال cachet، راه نتوما شم غير الريحة ديالو، رجع بلاصتك couché couche، كيعجبو ال cachet راه خوتي بزاف. المهم غادي نخدموا معاه الطريقة باش تشوفوها كلشي، انا راه تنشرح بطريقة سهلة كما تتعرفوها الاخوان. المهم غنحتاجوا هاد ال cachet هذا بحال هكا بهاد الطريفات هادو هما، قربتهم لكم بالكاميرا باش تشوفوهم، حبات يكونوا كبار شوية كما كتشوفوا، وغنبداو معاه على بركة الله. الدو assis. المهم اخوتي غادي نبداو معاه بهاد الطريقة. الدو راه قلت لك كيتسطع على ال cachet، ها انتم غنتمو غاديين معاه بحال هكا وغنجي ما ندويش معاه، ها هو راه ما تنقول ليه لا salto ولا طلع ولا حتى شي حاجة، ها بال cachet ها هو طلع كنعطيه، ياك اخوتي. هذه هي باش غنعلموه يلصق لينا بعدا في الحيط يطلع. ما الدو كما غنقول لكم انا ما تنكذب عليكم اخوتي ما والو، reste الدو ما تنكذب عليكم ما حتى شي حاجة حتى شي حاجة الاخوان، راه كنعلمو قدامكم. ملي كنبغي نقول لكم راه معلم راه تنقولها لكم، الدو شاده non الدو راه كيسطي ال cachet، حيت ال cachet اخوتي راه ما تنعطيش ليه بزاف. الناس اللي تيدخلوه في الماكلة راه ما خدامش ليهم انك تدخلو في الماكلة، ملي تتبغي dresser به الكلب ما تيخدمش معاك وما تيكونش عزيز عليه. على قوة الله كبر اخوتي غادي نحبسوا التصوير ومن بعد نكملوا. المهم اخوتي حنا غنكملوا ديالنا الفيديو ديالنا على بركة الله، غادي نكملوا مع الطريقة. ها انتم اخوتي كنجيبوه هنا كيوقف، كنخليه يوقف، كنعطيه reste الدو saute reste. هنا اخوتي غادي ندوزو لمرحلة اخرى. دابا حنا كنعلموه يجي للحيط، ومنين تيولي يجي لينا للحيط كنبدا نقولوا ليه الكلمة، شوفوا نتوما اللي غتختاروها، يا saute يا اي كلمة بغيتو تخدموها معاه. المهم غادي نخدمو معاه بحال هكا، قطرا كنطلعو كنعطيه ياكل كنخليه يمشي، فهمتوا؟ الدو هو تيبان لكم بحال ما شاداش، هو راه شاده، سير saute ليه saute saute، شفتوا اخوتي راه شاده. انا غير كنوريكم نتوما كيفاش تخدموها مع الكليبات ديالكم والطريقة كيفاش. المهم الطريقة كدير ليه بيدك بحال هكا، كتوقفو كتخليه يبقى يشوف في ال cachet باش يبقى واقف على الحيط، ها هو وقف لينا. المهم منين غنبغيو هو راه غيوقف الاخوان، ولكن reste الدو غيبقى يبرز فيك non. المهم اخوتي غيبقى يبرز فيك، يعني منين اجي كلشي reste الدو. راه حيت كيبغي الكاشير بزاف اخوتي وتيتسطى عليه، داكشي علاش تيدير بحال هكاك. كتشوفوا غير كلشي كيبقى مبرزط معاه، راه شحال هادي ما عطيتوش ليه، راه كانوا عارفين راه شحال ما خدمت معاه مسكين. المهم راه كيبغي الكاشير بزاف. المهم كما قلت لكم راه تتوقفوا على الحيط. دابا غندوزو لمرحلة اخرى كيفاش نسطوبيوه ويبقى على الحيط. Saute Aldo، reste، saute، reste. وغادي ندير ليه بيديا بحال هكا الاخوان، وغادي نرجع للور. Non، reste، reste Aldo، saute، reste. وكتخليه بحال هكا وكترجع عند الكليب ديالك وكتعطيه reste، وكتبقى دير ليه بيديك بحال هكا الاخوان. هذه عملية stoppage باش يبقى ديما الكلب ديالنا كيبقى واقف في المكان ديالو، فهمتوا؟ وما كتبقى تخدم معاه مرة على مرة على مرة على مرة حتى تيشد الكلب. دابا عاوتاني غادي نعاودوا معاه الطريقة ب stoppage الاخوان. غادي نشد جوج طروفه ديال الكاشير، واحد في يديا اليمنى وحده في اليسرى، غادي نطلعوه بهذه، غادي يوقف. Reste، saute، reste، reste، reste Aldo، reste. وغنرجع عنده عاوتاني نعطيه المكافاة، نقول ليه bravo، c'est bien. ها هو ديك الساعة الكلب دخلتي ليه الفكره، فهم اشنو بغيتي تدخل ليه، بلا عصا بلا حتى شي حاجة. منين يبقى يترطى لكم الكلب ولا شي حاجة ولا ضربتيه، راه كتخربق ليه ال mémoire ديالو. راه تيشم الكاشير اخوتي، يديرو في جيبي في الكاغيط كيبقى يشمشم فيه. Saute Aldo. هنا منين تيشدها راه تنعطيوه المكافاة بحال هكا وكنخليوه reste Aldo، وكنزيد عاوتاني نكافئو reste Aldo، انا حداه reste، reste، saute، reste، bravo. وبهذه الاخوان، حيت الدو انا في الاول راه ما كانش كيخليني نمشط ليه، وبهذه الطريقة هذه اللي كندير ليه دابا راه نديرها ليه بلا كاشير بلا شي حاجة، غيبان لكم الكلب مكالمي ومهدن. دابا غير حيت الكاشير راه كيعجبو بزاف، تيسطي شاف الكاشير ما عرفتش شنو تيشوف. دابا غادي نخدموها مع اخوتي كما قلنا لكم بلا كاشير، وغادي نشوفوا الدو واش شادها ولا ما شادهاش. Aldo saute، saute، reste Aldo، reste، reste. ها انتم الاخوان راني بعدت عليه بزاف، واش كنبان لكم في الكاميرا ولا لا؟ وغادي نرجع عنده عاوتاني نكافئو منين دارها. شفتوها الاخوان؟ هذه هي اخوتي الطريقة اللي بغى يعلمها للكليب ديالو. وبالنسبة للاخرين راه خليت ليهم حقهم باش غادي نفرقوا عليهم كاملين، Non، باش غنفرقوا عليهم كاملين. ودابا راه غنطلقهم لكم كاملين باش نعطيهم الحق ديالهم ونساليو معكم ان شاء الله هذا الفيديو هذا. وقولوا لي الراي ديالكم حتى في بنتهم assis، reste، شوفوا الدو الريوق، والله العظيم على الكاشير الريوق تيخرجهم يديه كلهم تيعمرهم بالكاشير. برافو. شتو الدو كيفاش كيدير في الماكلة؟ اجي non non. وصباع اخوتي الدو راه موالف تعطيه شي ماكله راه ما يديرش لك بسنانو، ولكن ملي كتعرفو تيبغيه واحد الحاجة بزاف كيدير معاه بواحد الشراهه، نديرو ليه شي récompense اخر راه ما يديرش بحال هكا الدو. المهم الاخوان نتمنى ان الفكرة تكون وصلت لكم، وكما قلت لكم اخوتي عاونونا ب les likes ال partage الاخوان باش القناة تطلع شوية الحمد لله. واي حاجة احتاجيتوها كتبوا لي غير في les commentaires الاخوان، راه النمرة ديالي ديما تنخليها في les commentaires ولا في صندوق الوصف في اليوتيوب، وحتى في اصحاب الفيسبوك راه تا هما حاط لهم النمرة. المهم ما عليكم نتوما غير les likes وال partage، وخليو لينا شي تعليق على حساب اللي باغي يخدم شي حاجة واللي باغي نوري شي حاجة، راه مرحبا والف مرحبا الاخوان. دابا غنلوحوا لهم الطريفات اللي بقاو، وغنقول لكم الفيديو ديالنا كان هو هذا الاخوان. تهلاو ليا في راسكم وباي عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.